شلونك معلم؟ معك مصاري تعزمنا؟ اكيد طبعا، معي على عدد شعر راسك، او اذا بدك مصاري في طريقة تاني، بس لا تروح نيتكن لبعيد. لا لا لا، طبعا لا لا. طلع معي فعلا مصاري على عدد شعر راسك. ثواني اتاكد. طلع معي مصاري. واحد لأوراس مربع، والتاني للزنجي الأصلع اللي شبه اللمبة، وهذا لتاج راسكم انتو هو، وهذا خليل الشحادين اللي ورا. امي طبخت بامية وانا بدي كوسة. ما بحب الا البوتيتي. شو؟ معقول ما بتحب الشاورما؟ لا. ولا ال fried chicken؟ لا. طيب ولا حتى الشاورما؟ لا. طيب اكيد رح تحب ارض المناجيل الصغار. لا. تفضلي حجي، ايش طلبك؟ بدي واحد هذا fried chicken، ما بعرف ايش بسموه. شوفي صورتك، اشتري وجبة وخذ معها خرية هدية. قلت لي بدك وجبتين شاورما extra بدون شاورما عشان ما معكم فلوس. حابة تدفعي قسط ولا ديون؟ تفسيون ابو ريحة. ايش هذا؟ بيقول لك بده واحد همبونجن. ماشي، واحد همبونجن. كل خرا. ايش هاد كمان؟ ولك انت ما بتسمعي، عم بقول لك بده واحد همبونجن زيادة كاتشب. ماشي، الله يعدي هاليوم على خير. ايش بدك كمان؟ ليش جاي لهون؟ بدي واحد بوتيتي. اخيرا بني ادم طبيعي. بس لازم تعملوه على درجة حرارة 50 جزرة تحت الصفر، واللي يكون عاملها شيف امريكي بشطف مرتين باليوم. ايش رايك بهذا الشاب اللي هناك؟ انا برايي اطلعوا لبرا. بعد ما خلصت كنت بشخ، لا لحظة، كان معي اسهال، بعدين اتشطفت و يا زلمة عم تحكي لي تفاصيل خريتك، انا عم بسألك مين اللي سرق ال500. ما انا كنت اجازة امبارح، كان معي اسهال. اطلع لبرا، انا الحمار اللي سألتك. طم طم. ايش بدك كمان مني اليوم؟ ما في حدا غيرك سرق ال500، انا ما بوثق بحدا اسمه محمود. انا متأكد دخلت مكتبي في الليل و سرقته. طم طم. انا حاسس ما في حدا في يوم بده يعترف، لازم نضغط عليهم اكتر عشان يعترفوا. الأشجار جميلة والكلاب تغرد و... هات يا عم صور لي مسرح الجريمة بالتفاصيل. طم طم. والله يئست، انا ما عاد اعرف مين. الصراحة أنا بعرف مين اللي أخذها. ولك ليش ما حكيت؟ جاوبني بسرعة، مين اللي أخذها؟ هذا أنا. ولك طيب ليش ما حكيت من الأول؟ لا خلاص كنت بمزح. أنا مالي شايف غير حل واحد حتى نعرف مين هذا المجرم. حجرة بجرة، عد للعشرة، واحد. ولا أقول لك أنا ليش عم بعذب حالي؟ خلص هاد محمود. أنا إيش دخلني طيب؟ والله ما كنت موجود أصلا. ما بعرف يا زلمة، شكلك مستفز، وأنا ما بطيق أي حدا اسمه محمود، معناها هذا أنت. اكل ببلاش، سيارات، اكل ببلاش. روح بلا رجعة ان شاء الله. ببلاش. لحظة، نسيت شنطتي. ايوه انا كمان نسيت شنطتي، صح ما عندي شنطة. حطيتوها على جنب قبل ما تطلعوا. شكرا لك. يلا روحوا صرعتونا. ثواني انا كمان نسيت. خد مرتك وطلعت، مو بيتك اصلا. يلا bye. اوف يا زلمة، شو هالاهل هدول؟ لحظة، فين موبايلي؟ ما عندك موبايل. وموبايل ابوك؟ هذا مو ابوي وشحات اصلا وما عنده تليفون. ها هو شوف، انا صح ما عندي تليفون، بس من عند الله تلفان، وهدي منقولي، وصح وانت كمان يعني ابني، بس يعني مو ابني، يعني جوز مرتي. لا عفوا، يعني انت يعني هو جوز ابوك، قصدي جوز امك. يعني انا ابوك. تعال برا انت وهي. ولك خلص كل خرح العنط يا زلمة. إيه من عيوني. ولك زود السرعة، لازم نلحق نتصور مع ليونيل بيبسي. إذا زود السرعة على 2 متر بالساعة يمكن نوصل بسرعة. سمعت شو هيدا بيقول لك؟ يلا بسرعة ولا خرا. إيه بطلت أروح. ولك ليش غيرت الطريق؟ يلا رح نتأخر. كل خرا. صوت صفير البلبل هيج قلبي. أنا برأيي خفف السرعة أحسن ما السيارة تنفجر فينا. ولك هي سيارة مرسيدس iPhone Galaxy Pro Max، هي الصواريخ ما بتأثر فيها. الله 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 الله. خرا عليك وعلى سيارتك.